فلماذا ذكر سبحانه الأشد والأربعين في بر الوالدين؟ بعض الفضلاء يقول إن الأشد هي الأربعون. قال الله عز وجل في سورة الأحقاف: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة. فلماذا ذكر سبحانه الأشد والأربعين في بر الوالدين؟ بعض الفضلاء يقول إن الأشد هي الأربعون، والذي يظهر أن الأشد غير الأربعين، لأن الأصل في العطف المغايرة الاشتراك في الحكم مع التغاير، فيصبح أنه مطالب في حالين اثنين: أن يبر والديه في حال الأشد، وليس هناك تحديد في سن الأشد. ويبدو أن الأشد في العصر الحالي حوالي 25 سنة بعد تخرجه من الجامعة، وغالبا أن الإنسان في مثل هذا العمر قد فارق بيت والديه ليبدأ بحياته الجديدة، فيكون همه واهتمامه البحث عن العمل والزوجة وبناء الأسرة واستقرار الحياة. مع انشغاله بهذه الأمور مهما كانت، فهل هو بار بوالديه؟ أما إذا بلغ 40 فإن الله نص عليها فيما يبدو ولا نجزم أن الإنسان غالبا إذا بلغ 40 يكون له زوجة وأولاد وأموال أحسن من بداية حاله أي الأشد. فيأتي الآية ما ينبه ألا يشغله زوجته وأولاده وأعماله عن بره لأبيه وأمه، فلا يقول زوجتي، أولادي، عملي، مالي، رزقي، وقتي وما إلى ذلك. فأكد الله على سن 40 حق لا يصرف العبد عن بر والديه في مثل هذا الحال.